اما كرشيه واش غير الخير يا دكتور؟ واش راح نقول لك يا خالي، l'estomac تاعك ماهيش normale، هي معمره بالشمه. الشمه لا عرفتها. قد عندك وانت تشم؟ لا ما عنديش بزاف، بديتها هنا برك في 2004. 2004 ما عندكش بزاف، 20 سنة برك. ايه مش بزاف 20 سنة. شني من 2004 لدرك كاينه 20 سنة. هاي وش حاطه الحاج، الدنيا تجري. بصح صايني نقصت منها. شوف بربي ان شاء الله ما يجي يوصل رمضان نكون بطلتها صاي. منا لرمضان مالا نقول لك حاجة، كنت تزيد رفعه واحدة برك صاي الله يرحمك. قولوا والله غنموت. وقال لي زيد رفعه واحدة برك تموت. يا ثاني يا شيخ والله تشم بزاف. اي والله غير زعما نقصت منها. يا بطل عليك الخماج هذه يا ودي. يا والله نزيد نلقاك تشم غير اني زعما ندير لك في القلب برك. ياني انا jamais شميت. ايه صح وليدي jamais شم، بصح يديرهم الكل. ياه نقراو l'ordonnance. oui gratte-patate sporine glucose وذا لا يمدلك فيه. يا هاتري ما فيها والو، كوغا قلت له يماركي لك الدواء تاع العظم. oui دوك انا l'ordonnance هذي فهمتها. سا الورقة هذي وشني؟ هذيك تاع l'opération 17 مليون. الله اكبر يا لطيف. هاك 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 ها مليون ومليون ومليون مليون. ايه علاه هذا راه يمونطي لك estomac جديدة. لا راح ينيطوايها برك ويسكر لي القعر اللي فيها. قال لي عندك fuite في l'estomac بعيد الشر. fuite ب 17 مليون. ايه يا تنديرها لك انا شيخ. واش دير l'opération هذه؟ على بالك انا نقيس في ال médecine. خميسيه روح خطيني روح روح، مانيش حاب نتقلق روح. يا هاسري تثيني مستهزي بالقدرات يا شيخ. يا ليش راني رايح ديرها ب 17 مليون والمصالح حتى في الجيب. واش دير بها يا شيخ؟ يا اخي حبست شمه والله. وانت واش دير بها؟ انا نطيشها برك. والله انا نقطعك. يقول لك كذا ما تقلقش. وراهي شمه هذه وراهي. اخ راهي هبلوني. كنت زيد رفعه واحدة برك تموت تموت. محسوب هذا داخل في علم ربي. علاه زعما كون ما نديرش رفعه ندير نص رفعه برك واش راه يصير؟ ها هو نعيط له. الو دكتور. العياشي اللي كنت معك صباح. هاني شريت الدواء واني حبست شمه، عندي دوكا واحد ساعتين ما شميتش. قلت انا كنا ندير نص رفعه برك تموت.